مقطع من رواية خلف الجدار، الرواية الفائزة بجائزة دبي الثقافية، للكاتب عبد الباقي يوسف، بصوت مرام جديد. ها هو راجي يشبه المتقاعدين، إنه متقاعد تماما، درس 5 سنوات وتخرج من الجامعة ليتقاعد. لو كان يعرف ذلك لما قال يومئذ تخرجت، لقال تقاعدت. تمضي الأيام، وكل أسبوع يخرج يتجول في السوق من الصباح وحتى العصر، ويعود فارغا، يلجأ إلى القرية كل شهرين، يلبث يومين في بيت أحد عميه، يجلب مصروفه ويعود، يجلب نقطة من كوب. هذه الأرض التي تدر ذهبا ما زالت مسجلة باسم الورثة بدران وبكر وعابد، ويلملم ذهبها بكر وعابد بعد موت بدران، وحصته تبقى لابنه راجي فقط. ماذا سيفعل بالأرض لو أقام دعوى قضائية وحصل على حصته؟ سيعيش في قصر، وسيشتري سيارة بمجرد أن يؤجر هذه المساحة ل3 سنوات فقط لأحد المزارعين، لا أن يبيعها. ألا يحق لك أن تتمتع بالحياة يا راجي؟ هل تعد ذلك خيانة؟ إنك لا تسرق شيئا، لماذا تتهرب من الرفاهية؟ هل هي خيانة بمفهومك حتى إذا أتتك من طريق مشروع من أبيك الذي أنجبك؟ ولماذا لا تجرب حياة المشعوذين لبضعة أشهر فقط أو ل2 عليك أن تجرب يا راجي. التجربة الذاتية تعلمك أكثر من قراءات العالم. أليست كل هذه القراءات هي نتيجة تجارب مبدعيها؟ حتى تستطيع أن تتحسس الخطايا وتتحدث عنها بصواب، عليك أن تكون قد غرقت في ينابيعها. عندئذ بمقدورك الحديث عن خطاياك، بمقدورك استيعابها بصورة أبهى. ستتخلى يا راجي عن حياتك، ستضع تفكيرك تحت وسادتك. أجل يا راجي، وستسعى إلى بيع الأرض، وستفكر بشراء بيت كبير تحوله إلى بيت للعزلة، وقبل أن تموت بلحظات ستوصي أن تدفن فيه. يا راجي، لماذا لا تدخن؟ ثمة أشياء كثيرة عليك أن تقوم بها. وتذكر في كل لحظة زاهية التي تنهض منتصف الليل وتقذف الحصى على بابك من أعلى الحائط الذي يفصل بينكما. زاهية التي قذفت لك رسالة قالت فيها: منذ 2 تزوجت، لي ابنة واحدة، مللت النوم مع زوجي. هل ستقفز من الحائط وتخطفني منه؟ إنه نائم هذه اللحظة. وتذكر، الآخرون يخافون الموت وأنت تخاف الحياة يا راجي. هيا افعل شيئا، غدا ستنام إلى الأبد في ظلام قبر مهجور. كل شيء يتغير، الإنسان يتلائم مع التغيير ويخضع له حتى لا يبقى باهتا مملا، يوجه هذا التغيير حتى لا يكون ميتا. وأنت عشت كل لحظة، كل ساعة، لم يفتل يوما واحدا لم تعشه. كانت سنوات عمرك حافلة بالإخفاقات والطعنات والمشاهدات. استمعت إلى مجموعة مذهلة من الأغنيات، شاهدت أحلاما ليس بوسع ذاكرتك حفظها، قرأت، استمعت إلى آلاف نشرات الأنباء، شاهدت عشرات الآلاف من الوجوه، تحدثت مع آلاف الأشخاص.
مشيت مئات الكيلومترات على قدميك. لم تمر السنوات هباء. كم مرة غسلت وجهك، حلقت ذقنك، ارتديت ثيابك، أكلت، جعت، شبعت، ضحكت، بكيت، كم مرة ومرة ومرة. كم مرة أحسست بدفء العيش وأنت تصر على الحياة. لا تدع ولا لحظة واحدة تهرب. تتشبث بشعرها ولا تتركها إلا بعد أن تعتصرها، ولا تتخلص الساعة منك إلا منهكة جائعة متقطعة الأنفاس. الوقت فيك يحركك وتحركه. هذا هو الوقت يا راجي، وهذا هو المكان. وها أنت تكبر يا راجي، وما أجمل أن تكبر. لكل سنة تفكيرها ومشاعرها ومفهومك تجاهها. كل سنة تأتي أنضج من غيرها. انظر خلفك، سترى ماضيك القاسي. هل ستتحمل مثل ما كنت؟ ألن يغيرك الحرمان؟ قالوا راجي كبر وسيدخل الجامعة. كبر دون أن يدري به أحد ابن بدران. وعرفت أنه لم يعد لك مستقبل في القرية. مستقبلك في الجامعة، في العاصمة التي ستراها لأول مرة في حياتك. كانت الإشارة الأولى للتغيير، ورضخت لها، استجبت، وتركت قبر أمك لأول مرة. الأم الماضي، الأم الطفولة، الأم التربية. كان عليها أن تموت لتولد أنت، مثلما تولد الدقيقة من موت الثانية، وتولد الساعة من موت الدقيقة، ويولد اليوم من موت الساعة، وتولد السنة الجديدة من موت 8760 ساعة. لقد ولدت المرحلة الجامعية من موت الثانوية، وها هي تسير في جنازتها. وها هي العاصمة تولد من موت القرية، وها هو أبوك يشجعك على السير في الجنازة الكبرى على طريق الولادة. راجبني، لا تخف، سأرسل لك نقودا، سأستدين، سأزورك في العاصمة، مستقبلك هناك. هذا الأب الذي سيكتب لك بعد سنتين: راجي، أرى موتي قريبا مني، عش أنت، وعندما تتخرج بع الأرض واسكن في المدينة. هناك في البيت الذي اشتريته لك ذات يوم. لقد مات أبوك وماتت أمك يا راجي. عش أنت، وانجب أطفالا يشبهونني، وطفلات يشبهن أمك. أبوك الذي استطاع أن يمضي 20 سنة دون امرأة، الذي لم يضجر من زرع الورود على قبر أمك المقتولة في تلك الأرض الأريضة. 20 سنة، ذاك القبر الذي يستريح في أطهر ركن من أركان الحوش تحت فيء دالية العنب. تودع كل شيء، حتى لحظات الطفولة. راجي وريم، تودع طفولتك فيهما، تودعان طفولتهما فيك، تبكيان على أخيهما الوحيد في هذا العالم. كلما تتذكر أختيك تستيقظ أمك من نومها الأبدي للحظات وتعانقك. تخاف عليك من لصوص آخر الليل، تخاف عليك منك، من الجدران، من العتمة. راجي، هناك ستعيشني للحظات فقط، يمكن لها أن تعيد إلي قليلا من الهواء. هناك يا راجي
تذكر وأنت تمد إليه الخطوة الأولى مع استدارة قبضة الباب. تذكر في لحظات بصمات قبضة أبيك هناك في المكان الذي تمنيت طوال عمري أن أعيش فيه ليوم واحد، أن أسترد الذكرى، في المكان الذي عشت طوال عمري مطرودا منه. هناك قبلت أمك ووضعت في رحمها حيوانا صغيرا. كان ذاك الحيوان الصغير اللامرئي هو أنت. تذكر يا راجي عهدنا القديم الذي عهدناه: سأكون لك إلى الأبد، لن يمسني رجل غيرك. ستحيي كل لحظة ميتة. أنت ثمرة ذاك العهد القديم الذي عهدناه، ذات ظهيرة خلسة. المرأة يا راجي، أنت لن تعيش إلا من خلال المرأة، حتى ولو كانت هذه المرأة وهما. ستعيش سعيدا في الوهم، وفي حالتك لا فرق بين الوهم والحقيقة. أنا أبوح لك بتجربتي، أبوح لك وحدك بما لا يمكن لي أن أبوح به لغيرك. أنت الذاهب إلى ذاك المكان الخالد الأشد خصوصية وسرية بالنسبة لي. هذا ما أستخلصه الآن بعد 55 سنة من الحياة. المرأة يا ولدي الصغير، من لا يؤمن بوجودها يعيش مطرودا من الحياة إلى الأبد، يمضي حياته خارجها واقفا على الباب المقفول من الداخل. ها هو الباب الذي أكله الصدأ، ينفتح لأول مرة منذ 25 سنة. ها هي الجدران التي شهدت لطاف تأسيسك. هنا كانت تتهرب منه، وكان يلاحقها بقضيبه المنتصب: انظر، أليست أمك هذه التي تهبط من أعلى السطح؟ وقف راجي على قدميه، وتقدمت إليه أمه التي لم تكبر، أمه التي هي أصغر منه ب3 سنوات. راجي، كنزي، ثمرة تمردي الأبدي وموتي، لست قادرة على نسيانك يا نبعي. هذه هي اللحظات المذهلة التي لا تموت في الإنسان حتى بعد موته بملايين السنين. هذه لحظات إلهية مباركة، تخفو لكنها لا تموت، تستيقظ تلقائيا وتيقظ الحياة في الإنسان. الامتداد. ها هي الذكرى تهز شجرة الموت وتولد الحياة. ها هي الولادة الحقيقية تظهر في هذا المكان، تستيقظ وتيقظ كل ذرة حياة فيك، تهز عمقك وتبشرك بانهيار أودية العزلة والرعب. الحياة لا تتوقف يا راجي، حتى لو اضطرت إلى إعادة نفسها من جديد. من بدء الإنسان الأول بشكله البدائي، هنا ستمضي حياتك المقبلة، ومن خلف الجدار ستفوح رائحة أمك التي أمضت ذات طفولتها وسنوات مراهقتها وطيشها. في لحظات واقعة يمكن أن يحدث ما يراه الإنسان معجزة، في لحظات فقط لا يمكن لها أن تتكرر في ذات الزمان والمكان ولذات الهدف ولشخص واحد. نفحات الحياة المباركة التي تقتلعك من اليأس والهوة. عليك أن تدرك الواقع لتثبت بأنك تعيشه. وهذا البيت الذي يليك إنه في الواقع بيت جدك، تقبع فيه عجوز هي جدتك، المرأة التي أنجبت. وفيه رجل ذات يوم اغتال أخته.
هو في الواقع خالك، وفيه فتيات هن خالاتك، دمهن يجري في عروقك، شاركن أمك طفولتها، كلهم يرقبون لحظات دخولك وخروجك، ينظرون إليك بدهشة، رائحة من ابنتهم المفقودة أنت، لقد طبعت على وجهك ملامحهم، ها هي جبهة أيهم، ها هو أنف جدك، ها هو حجم ثغر خالتك، ها هو طول جدتك، حتى صوتك ورثت نبراته من مؤخرة الأحرف الأخيرة المفتوحة عند أمك. كل شيء يمضي ويترك بصماته، هذا هو عناد الإنسان الذي يهوى الخلود. زميلك باقر سيعمل 5 سنوات في إحدى دوائر الدولة، ويخطط لفتح مكتب مدني خاص به، وعندئذ سيشتري بيتاً وسيتزوج وينجب أطفالاً. وأنت يا راجي لقد نسيت بأنك مهندس. في أي اتجاه تمضي؟ أنت ضائع. مد خطوتك إلى أي طريق وسر به. ما هذا الذي أبحث عنه؟ عن أي شيء أبحث؟ أي شيء أريد؟ ما المطلوب مني فعله؟ أحياناً يبدو لي بأنني كنت هنا وفي أماكن أخرى منذ سنوات طويلة، ربما منذ 5000 سنة. ولا يعرف لماذا قفزت عبارات باقر إليه في هذا الوقت. مشكلتنا في هذه الطاقات التي نملكها ولا نرى المكان الذي نفرغها فيه. مواهبنا تختنق في الظلام، إمكاناتنا تنهدر. أريد أن أقدم شيئاً عظيماً، لكنني محكوم بالقيود التي لا أراها، وهذه هي المشكلة. إنني لا أرى قيودي ولا أحد يراها. أحياناً أركض، لكنني عند نقطة أشعر بأن خطواتي تنشل وعلي أن أتوقف. كانوا في الماضي يا راجي عندما يشعرون بضجر الحصان وهو يدور في دائرة طوال النهار يغلقون عينيه بخرقة، فيسرع الحصان ظانا منه بأنه يسرع إلى الأمام. أحيانا أريد أن أفقد عقلي لأنه لا ينسجم مع هذا الدوران الجنوني إلا مجنون.